السلام عليكم، نهاركم مبروك وعشركم مبروكة. كي راكم؟ لاباس؟ غاية بخير، مهنيين، الصحة بخير. نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا. هذا الفيديو مشترياتي من الاواني لرمضان 2026 او تحضيرات رمضان 2026 ولا تحضيرات البيت الجديد. صحيح خواتاتي، يعني المشتريات هادو كما راكم تشوفوا جبت لكم الجزء الاول وهذا الجزء الثاني، وان شاء الله باذن الله كاين الجزء الثالث، ما تراطوش. هنا كما قلت لكم الاواني هادو اللي شريتهم ما شريتهمش في نهار ولا في شهر، كنت كل مرة نشري ونحيد، ودوك راني ن partager معاكم. جبت لكم les ramequins هادو، تاني شابين بزاف بزاف في ال bleu vert، يعني عندي طباسه كيفهم. وشريت les ramequins كيما هكا، السعر تاعهم للوحدة 24,000 البنات، 24,000 يعني 24,000. انا شريت خمسة كيما هكا، هما وينا يعني كل واحد واش يبغى يدير فيهم. وشريت les moules هادو تاع ندير فيهم بيتزا، ندير فيهم بسبوسه، يعني بابا، يعني نديرو فيهم بزاف صوالح، ان شاء الله نشاركهم معاكم. هذوك شريتهم 5000 للواحد، 5000 شريتهم 50 دينار. والطباسه هادو تاني، هادو عجبوني تاني. انا كنت شاريه قبل، شاريه في ال bleu vert وفي الغوج، وعاود هاد المرة شريت في la couleur ال rose. انا ال bleu vert هادو les ramequins شريتهم مع الطباسه الاخرين، يعني الطباسه الاخرين شريتهم شوية جاوني رخاص على هادو. هادو شريتهم 23,000 للطبسي، 23,000، والاخرين شريتهم 15,000 للطبسي. يعني هادو شريتهم ولايه، والطباسه الاخرين اللي شريتهم المرة اللي فاتت ال bleu vert وال rouge شريتهم ولاية اخرى. ممكن على هذه السعر يختلف، يعني كل واحد وكيفاش يبيع. صراحة جاوني شوية غاليين، mais الغالب من عجبوني شريتهم. وشريت شوفوا البنات les plats هادو تاني شابين بزاف بزاف، صراحة عجبوني وكانوا عاجبيني، يعني وراح ندير ال série ان شاء الله نتاعهم كامل. يعني كل مرة راني نشري حاجة. هادو شريت ربعة كيما هكا، يعني ما شريتهمش من الغالي البنات، تقدروا تقدموهم كيما هكا، يعني كل واحد وكيفاش يقدر يقدمهم. انا شريت ربعة كيما هكا، شريتهم من الرخاص، ما شريتهمش من الغاليين، يعني كاين اللي غاليين وكاين يعني شوية يعني moins cher، يعني كل واحد وكيفاه. mais ال plat هادي لا، هادي شريتها بيها ب les sous-tasses تاعها، شريتها 400,000 البنات. هادي شوية غالية mais شابه بزاف بزاف، هذه ثقيلة بزاف بزاف. سمعتوني البنات، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تنال الرضا تاعكم. يعني صراحة لو كان لقيت يعني عجبني الموديل هذا، وكان لقيت اللي شوية عليه نشري، معليش عادي البنات، ماشي لازم نشرو حوايج الغاليين ولا لا، يعني كل مرة وكيفاش. انا شريت الاخرين شوية رخاص وهذه شريتها شوية غالية. شريت les moules هادو تاع السيليكون، شريتهم 10,000 الواحد، يعني لقيتهم promotion هكاك، شريت زوج 20,000. انا صراحة داري نشريهم ب20,000 الواحد، mais كي لقيتهم ما كنتش راح نشريهم، كي لقيتهم 20,000 شريتهم في زوج 20,000، يعني 10,000 للواحد، 10,000 للواحد. وال plat هادي عجبتني تاني، يعني الشكل شوية يعني كل واحد يعني ما كنتش باغية الموديل هذا، mais ما صبتش موديل واحد اخر شريت هذاك، شريتها 30,000 البنات، même هي ثقيلة وشابه صراحة عجبتني. شريت هادو القرع تاني اللي نديرو فيهم، يعني هادو صراحة كنت شريتهم 250 البنات. في هادو في الابيض شوية غاليين على اللي في ال gris وال bronze. في la couleur هادي ال gris البنات 180، في la couleur هادي البرونز هادي راك تشوفوا في هادي في الثمن هي وال gris كيف كيف، mais البويض شوية غاليين، ما فهمتش علاش، نفس الماركة ونفس النوعية mais غير la couleur تختلف. هادو شريتهم انا 250، 250,000. يعني صراحة même ال gris عجبوني، mais ال gris تاع هادو نقدر نحطهم يعني دائما مع ال service الابيض، وبغيت في la couleur هذاك احسن من ال gris. ال gris سما نخلوها على حساب l'accessoire تاع المطبخ، وانا هادو شريتهم على باش نحطهم يعني هكا كي يجوا الضياف ولا نستعملهم. وشريت. الطاجين هذا صراحة هذا اللي كان عاجبني وكنت باغياته. يعني صراحة هذا الطاجين البنات شحال ما ننصحكم به قليله، يعني هذا شباب بزاف بزاف، النوعية هذه شابه بزاف بزاف. انا صراحة كنت شاريه العام اللي فات قدره بها بكسكاسه، خرجت لي روعه البنات، تشوفوها والله غير قاعدة جديدة، يعني صراحة مستحفظه بها mais قاعدة جديدة. الطاجين هذا شريته 530 الف البنات، mais شباب بزاف بزاف. البنات نوصيكم على فكرة ما تحكوش، يعني النوعية هذه تاعكم ما تحكوش بيهم الماعن تاعكم، حكوا بن هادو، يعني الطواجن اللي كيما هكا. انا الطاجين تاعي والقدرة شريت لهم المحكات كيما هكا، يعني هادو رطب عادي البنات spécial للتيفال هذا. ما تحكوش بالمحكه الاخرى اللي وريتكم تقشر، وما تحركوش بالمغرف تاع الحديد، ديروا تاع اللوح ولا السيليكون. الموديل هذا انا صراحة هذا شريته 530 الف، عجبني بزاف. البنات كما قلت لكم انا شريت حوايج رخاص وحوايج غاليين كيما الكيسان هادو، صراحة عجبوني، شريتهم 15 mille، شريت 4 تاع les paquets كيما هكا 15 mille الواحد، يعني يتصابوا البنات ولا غير يتصابوا. تكون حاجة هكا الانسان عندها في الدار، mais الدراري الصغار تعطوهم هادو خير ملي تعطوهم تاع les services، كون تعرفوا الدراري الصغار يكسروا هذا، يعني انا نفضل هادو احسن، يعني يصلحوا لاتاي ولا يعني كل واحد وكيفاش يبغى يدير واش يبغى يدير فيهم. انا هادو شريت ستة، عفوا شريت 4 تاع الباطات، 15 mille الباطة، 15,000، يعني moins cher، عجبوني même السعر تاعهم مليح. وشريت هادو اللي بليدين هادو تاني عجبوني، هادو شريت deux boîtes يعني 12 كاس، 6 في 6، شريتها 30,000 ال paquet، 30 mille. صراحة même هادو عجبوني بزاف بزاف ويصلحوا زعما يتصابوا البنات. وكما قلت لكم جيتكم لهادي، هادي يعني صراحة هادي شوية شريتها وندمت، ال paneuse هادي شريتها وندمت، يعني شريتها جاتني صغيرة البنات، انا شريتها 500 mille، 500,000، بصح ندمت عليها. نخرج. يعني كبيرة عليها احسن، يعني ندمت اللي شريت هادي تاع وين الزيت يقطر ولا، يعني صراحة هي مليحة mais صغيرة، يعني النوعية هذه روعة البنات. انا غير من جاتني صغيرة هذا ما كان، يعني قلت لو كان كبرتها احسن، يعني سييتها البنات وعلامة زعما صراحة روعة، تحديد يعني ماشي قرن ولا، صراحة عجبتني mais من صغيرة. أنا بغيت قلت لو كان شريتها أكبر خير، يعني كل واحد وكيفاه. البنات، ال service هذا تاني تاع لاتاي هذا هو اللي كان محمقني وكان عاجبني، وكنت متردة باش نشري، كنت عادة بين وبين، كنت نقول خلي برك خلي برك، هذا وين كتب ربي وشريته. هذا صراحة هذا هو اللي عجبني كامل في المعني، وهذا اللي كان عاجبني. ان شاء الله البنات، ان شاء الله كامل ربي يقدركم تشرو حيد كيما هكا ولا معينات كيما هكا، لا يحرم حتى مؤمن. هاد ال service فيه 6 تاع كيسان كيما هكا بهم ب les sous-tasses تاعهم، وفيه سكريه وفيه البريق تاع تاي، يعني صراحة عجبني بزاف بزاف. السعر تاعه شريته 800,000، 800 mille، يعني شوية غالي، وبال plat تاعه يدير 1,050,000. يعني اللي تبغي، انا صراحة ما بغيتش نشري ال plat تاعه وتخلي غير خاصني غير ال service كيما هكا، وال plat نشريها على ذوقي. جاني شوية غالي به بال plat تاعه 1,050,000 شوية. المهم كل نهار ونهار، وكل مرة والواحد يشري عفايس كيما هكا. même السكريات تاع انا لو كانت عندي يعني الموديل هذا السكريات، mais كي قالوا لي مع السكريه هذا معليش، مع السكريه عجبتني، وان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال الرضا تاعكم. البنات ديك البوليطه تاعها تمد les couleurs، يعني صراحة عجبتني، بها بلي في البراد، يعني صراحة عجبتني بزاف بزاف. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تنال الرضا تاعكم. يعني للامانة انا مازال ما درتش فيهم، مازال ما جربتهاش، يعني كي شريتو شتو ومازال ما صراحة مازال ما سيتهاش، يعني مليح هكا المناسبات. وفيه تاني السكريه فيها معلقه، فيها غير وحده، يعني ملاح هكا، مثلا اللي عندها العويتقات للخطبة، اللي عندها هكا مناسبات رمضان للسهره كي يجوا كاش ضياف. البنات انا حطيتهم يعني مليح، يعني صراحة هذا ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال الرضا تاعكم الاخوات، ان شاء الله يعجبكم كامل المشتريات اللي شريتهم، وان شاء الله لا يحرم حتى مؤمن واللي في خاطر شي حاجة ربي يسهل له وربي يوفق له. البنات الى عجبكم la vidéo ما تنساوش الاشتراك وال partage، فضلا ليس امرا، ومع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه في فيديو اخر ان شاء الله.